بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرحب بكل طلبة تخصصات الهندسة الكهربائية والطلبة المبتدئين في مجال الكهرباء. أتوجه بهذا العرض البسيط للطلبة المبتدئين. الموضوع سوف يكون حول les nombres complexes en électricité، يعني quel rôle jouent les nombres complexes en électricité، ما هو الدور الأعداد المركبة في الكهرباء، وكيف يمكن أن نمثل مقدار كهربائي بعدد مركب. العرض هذا في الحقيقة موجه بالدرجة الأولى إلى طلبة السنة الثانية ليسانس علوم وتقنيات، وهو يمثل محتوى برنامج السداسي الثالث حسب البرنامج. نبداو بين ديفينيسيون دان نومبر كومبلكس. وشنو هما لي نومبر كومبلكس؟ كيما نعرفوا بلي لي نومبر كومبلكس برولونج لونسومبل دي نومبر ريال، يعني هو امتداد للأعداد الحقيقية. لما استحالت حل بعض المعادلات في المجموعة باستعمال الأعداد الحقيقية، لجأنا إلى الأعداد المركبة وفرضنا بأن جي مربع تساوي -1، يعني هذا معروف. Un nombre complexe se compose d'une partie réelle et d'une partie imaginaire. يعني dans le plan complexe x, y عندنا la partie réelle في l'axe des x et la partie imaginaire في l'axe des y. يعني هنا العدد التخيلي j فهنا et le nombre réel في l'axe des x. Donc un nombre complexe il se représente par un point à deux coordonnées اللي هو النقطة M، un point اللي عنده deux coordonnées x et y. العدد المركب يتميز ولا عنده دي غروندور اللي نمثلوه بهم اوسي، اللي هما إذا كان استعملنا الإحداثية القطبية اللي هو لو موديول إي لارغيومون. دونك لو موديول هو الطول، يعني طول هذا الطول يساوي إكس مربع زائد إيكغيك مربع تحت الجذر، يسمى الطويلة لو موديول. إي لارغيومون سي لونغل أوريونتي، هذه سي لونغل أوريونتي افيك لاكس دي إكس، يعني الزاوية اللي يصنعها الشعاع ولا الطويلة مع محور الفواصل إكس. دونك سي لارغيومون de z égale à θ. Les différentes formes d'un nombre complexe كما هو معروف، يعني العدد المركب نقدر نكتبوه بأشكال عديدة. donc la forme algébrique ou cartésienne. donc z بكل بساطة هو x، نمشوا على l'axe x زائد g fois y. donc c'est la forme algébrique ou cartésienne. la forme trigonométrique. pourquoi la forme trigonométrique؟ لأنه لقينا باللي راح نشوفوا في par la suite إنه la forme كارتيزيان ولا الجبريك مش راح تساعدنا في بعض العمليات الحسابية، لهذيك وجدت اون دوزيام فورم سي لا فورم تريغونوميتريك، دائما باسقاط، يعني معروفة هذه منين جات، باسقاط الموديول على لي دو زاكس. عندنا زد ايكال ار كوسينوس تيتا بلس جي سينوس تيتا. اون تروازيام فورم انكور بلو سامبل، يعني نستنتجوها من لا فورم تريغونوميتريك، يسموها لا فورم اكسبونونسيال، يعني زد تساوي ار اكسبونونسيال جي تيتا. يعني العدد المركب نكتبوه بدلالة الطويلة وبدلالة العمدة، مش بدلالة الاكس والايكغيك. دونك لي زابليكاسيون دي نومبر كومبلكس سون نومبروز، يعني لي زابليكاسيون اون الكتروتكنيك اون الكترونيك اي اون الكترومagnétisme. يعني المقادير الكهربائية في هذه الثلاث مجالات تمثل غالبا بالأعداد المركبة. لماذا؟ leur écriture trigonométrique permet de simplifier la transcription des phénomènes ondulatoires. لأنه نعرفوا بلي في الكهرباء وبصفة عامة في الهندسة الكهربائية المقادير الكهربائية تكون عندها طبيعة موجية ولا طبيعة دورية. إذن العدد المركب هو اللي avec l'écriture trigonométrique بالذات et la forme exponentielle aussi نقدر نمثلوا، يعني نترجموا ترجمة جيدة للي phénomènes ondulatoires، يعني الظواهر الموجية. Passons maintenant aux opérations arithmétiques sur les nombres complexes. نعرفوا باللي la forme cartésienne، يعني la forme الأولى اللي حكينا عليها بدلالة x و y سهلة في الجمع، يعني في عملية الجمع. بالنسبة للبرودوي لاحظوا معايا بلي لما نحبوا نديروا لو برودوي انتر دو نومبر كومبلكس زد اي زد بريم، يعني تشوفوا بلي لا فورم الجبريك يعني الي ان بتي بو كومبليكي اي لونغ. دونك حنا نستعملوا لا فورم اكسبونونسيال. دونك تشوف هنايا لانتيري ولا الفائدة تاع لا فورم اكسبونونسيال والاي تريغونومتريك اوسي. دونك الا كان استعملنا لا فورم
اكسبونونسيال عندنا لو نومبر زد فوا لو نومبر زد بريم. دونك بكل بساطة النتيجة راح تكون بهذا الشكل، يعني الطويلة تاع العدد الجديد هو جداء طاولة الأول في طاولة الثاني، والعمدة تاع العدد الجديد ما هو إلا الجمع تاع العمدة الأول والعمدة تاع العدد الثاني. soit pour la forme trigonométrique z fois z prime égale à r, r prime cosinus θ plus θ prime plus j sinus θ plus θ prime. من هنا نقدروا يعني جات لا فورمule دو موافر ولا من لا فورم تريغونوميتريك اي لو برودوي. كاينه اون فورمول دو ا موافر يسموها لا فورمول دو موافر، عندها اهميه يعني كبيره. لما يكون عندنا زد ايكالا ار كوسينوس تيتا بلس جي سينوس تيتا و ان عدد طبيعي، نحب ندير زد على بويسونس ان، يعني لا فورمول دو موافر et la forme trigonométrique, on va pas s'amuser à faire z phi z phi z phi z n fois en utilisant la forme algébrique. La formule de Moivre avec la forme trigonométrique nous permet d'écrire z à la puissance n égale à r à la puissance n. Donc راح نديروا يعني la puissance يعني القوة تاع الموديول مباشرة. وهنا شوفوا كيفاش الأس يعني ان يهبط عند التيتا، يعني تولي عندنا كوسينوس ان تيتا بلس جي سينوس تيتا، لأنه il s'agit de l'addition bien sûr، يعني تيتا بلس تيتا بلس تيتا دونك تساوي ان تيتا. دائما مع لي زوبيراسيون اريثميتيك سور لي نومبر كومبلكس لو كوسيون، لاحظوا ثاني هنايا كيفاش لا فورم الجبريك اللي ان بتي بو ديفيسيل يعني ا مانيبيلي في الكوسيون. هنايا اوني اوبليجي باش نضربوا البسط والمقام في الكونجوغي باش نتخلصوا من العدد التخيلي في المقام. بون هذه معروفه. دونك تشوفوا كيفاش العمليه كيفاش طويله، يعني سو لا فورم اكسبونونسيال كيما شفنا في عمليه الضرب. لما يكون عندنا زد اي زد بريم، دونك زد ديفيزي بار زد بريم راح يكون بهذا الشكل، والنتيجه سو لا فورم تريغونومتريك تساوي دونك الطاوله تاع العدد الجديد هو قسمة الطاولة الأولى على الطاولة الثانية. بالنسبة للارجيومون هي تكون بيناتهم عملية نقص ولا إشارة النقص، يعني تيتا ناقص تيتا بريم، والعملية تمت بكل سهولة. دونك هنا بينا لانتيري تاع لا فورم تريغونومتريك لا فورم اكسبونونسيال d'un nombre complexe. Bon, opération toujours avec les opérations, la multiplication avec exponentielle j alpha. Donc, عندنا عدد مركب c يساوي c exponentielle j gamma, donc correspond au vecteur bien sûr في le plan complexe, donc correspond au vecteur OC. donc OC عندك هنايا الطاولة تاعو c OC ولا c سميناها c، et الزاوية تاعو هي gamma. donc احنا حابين نملتيبليو هذا لو نومبر كومبلكس افيك ان نوفو نوفيل غروندور اللي هو اكسبونونسيال جي الفا. دونك واش النتيجه كيفاش راح تكون اكسبونونسيال جي الفا فوا لو نومبر هذا، الطاوله بيان سور تقعد نفسها، دونك سي تقعد نفسها، والارغيومون راح تتزاد الزاويه هذه الى الزاويه الجديده يعني. دونك سا كوريسبون او فيكتور او سي بريم او سي بريم. دونك هنا واش تلاحظوا العدد المركب كي نضربوه في الاكسبونونسيال جي الفا، دونك يوقع لنا ان ديكالاج بزاويه الفا. يعني هنا تلاحظوا بلي الطاوله تبقى نفسها، ولكن وقع لنا ان ديكالاج بزاويه الفا، يعني الزاويه الفا تزداد الى الزاويه غاما، من خصائص الضرب يعني في الاكسبونونسيال هذه. دونك لا مولتيبليكاسيون دان نومبر كومبلكس افيك اكسبونونسيال جي الفا كوريسبون ا ان ديكالاج دان اونغل، يعني نديرو ان ديكالاج. لو ديكالاج يكون دون لو سونس تريغونومتريك الا كانت الفا موجبه، دونك راني نطلع في هذا لو سونس الا كانت الفا موجبه. الا كانت الفا سالبه طبعا الاتجاه راح يكون بهذا الشكل، يعني لو سونس اورير. Passons maintenant aux choses plus importantes, l'application des nombres complexes à l'électricité. Le nombre complexe représentatif efficace d'une grandeur sinusoïdale. يعني le nombre complexe يمثل d'une façon efficace une grandeur sinusoïdale. Comment؟ العلاقة ما بين العدد المركب و لو سينيال سينوسويدال. بون راح ناخذ الدائرة المثلثية هذه كلكم تعرفوها، لو فيكتور او اي دونك هنا سميتو اي نسبة للتيار الكهربائي. دونك دخلنا هنا في الكهرباء او اي، عندنا الطويلة تاع او اي وعندنا الزاوية في. فرضا انه العدد المركب او الشعاع هذا يدور بزاوية اوميغا تي ولا يدور بسرعة اوميغا. دونك حنايا اون فا لو ملتيبليي
العدد المركب المفروض نكتبوه اي ولا اي ماكس اكسبونونسيال جي في. دونك اذا كان ضربنا العدد المركب في اكسبونونسيال جي اوميغا تي كما شفنا في السابق، ضربنا كي نضربوا عدد مركب في اكسبونونسيال جي الفا، دونك يوقع لنا ان ديكالاج بالزاويه الجديده هذيك. دونك هنا عندنا ان ديكالاج تاع لو نومبر كومبلكس بزاويه اوميغا تي، اذا الزاويه الكليه تصبح في زائد اوميغا تي، نتحصلوا على الشعاع الجديد ولا العدد المركب الجديد اللي هو l'intensité complexe égale à I max le module exponentiel j oméga t plus phi. بون فرضا انه الشعاع هذا يدور على الدائره المثلثيه، دونك عندي عدد مركب الزاويه الاصليه تاعو هي في ويدور بسرعه اوميغا ولا يدور بزاويه اوميغا تي. دونك بالنسبه للزمن، دونك يصنع الشعاع هذا دوره كامله كانه عطالي لو سينيال هذا سينوسويدال، يعني في 360 درجة. لما يدور 360 درجة عندي دورة كاملة. إذا الدوران العدد المركب ما هو إلا سادير لو سينيال سينوسويدال. بون بالنسبة للعدد المركب نمثلوه بلانتونسيتي كومبلكس. هنا نتحدثوا على ان نومبر كومبلكس. عندنا لانتونسيتي ريال اللي تهمنا حنا هو إسقاط هذا الشعاع على المحور إكس. دونك نتحصلوا على إي أون فونكسيون دو تي، نسموها لانتونسيتي ريال. دونك لو كورون إلكتريك تاعنا في الحالة هذه بدلالة الزمن ماهوش مكتوب على شكل عدد مركب، ولكن بدلالة الزمن تساوي إي ماكس كوسينوس أوميغا تي بلس في. دونك il faut faire la différence entre l'intensité complexe و l'intensité réelle، لأنه لو كان نجو نطبقوا قانون أولر هنا راح تخرج لنا اكسبونونسيال جي اوميغا تي بلس في. واش هي كوسينوس اوميغا تي بلس في زائد جي سينوس اوميغا تي بلس في. دونك هنا on parle de l'intensité réelle في الحقيقة هنايا avec le cosinus. غروندور سينوسويدال كما شفنا تحصلنا على une غروندور سينوسويدال، ممكن تكون كوسينوس ممكن تكون سينوس، دونك ça dépend على لو ديفازاج اي تو. دونك شاك غروندور سينوسويدال يعني دالة جيبية écrite sous la forme générale UM de T بدالة الزمن U max sinus oméga T زائد في. دونك هذه سي l'intensité réelle اللي حكينا عليها et associée à un nombre complexe U. دونك ها عندك لو سينيال سينوسويدال تاعنا. بون لو سينيال سينوسويدال عنده l'amplitude هي la valeur max qui correspond au module، يعني le module تاع العدد المركب هي l'amplitude U max يعني القيمة العظمى. عندنا aussi l'argument تاعو سي اوميغا تي بلس في. دونك هذه نقدر نكتبوها على شكل عدد مركب U max اكسبونونسيال جي اوميغا تي بلس في. دونك ها عندك لو سينيال سينوسويدال هي دالة دورية، يعني الدور تاعها هو تي، هو عندك دونك الدور تي avec une fréquence، يعني تمشي avec une fréquence 1 على تي. لا فريكونس كما هو معروف هو عدد الدورات في الثانية، يعني شحال نقدر نحسب في الثانية شحال عندي من دورة، شحال السينيال تاعي دار دورة دورية، لازم تكون دورية دورة دورية. بيان سور دونك لي غروندور اللي عندنا في السينيال هنايا الكتريك عندنا لا فالور ماكس اي لا فالور افيكاس. لا فالور افيكاس كلكم تعرفوها سي لا فالور ماكس ديفيزي بار راسين دو 2، يعني القوة الفعالة لا فالور افيكاس. دونك كيما قلنا دون لاناليز دي سيركوي الكتريك اون اي انتريسي كو دو لا فالور افيكاس. او افيكاس سي الاو ماكس تقسيم جذر 2. ملاحظة مهمة جدا هنا toutes les grandeurs d'un circuit électrique varient avec la même fréquence. يعني كي يعود عندنا un circuit électrique attaqué par une source de tension، donc la source تاعي كي تكون تمشي بلا فريكونس، حنا عندنا في الريزو إلكتريك تاع سوني غاز سي 50 هرتز. دونك جميع لي كومبوزون تاع السيركوي تاعي ولا لي غروندور إلكتريك عندهم لا ميم فريكونس اللي هي 50 هرتز. والدليل حنا في الديار تاعنا 150 هرتز امبوزي بار سوني غاز بار لا طونسيون اللي تعطيها لي سوني غاز. دونك جميع الأجهزة الكهربائية تمشي بلا فريكونس 50 هرتز. Alors, au lieu d'utiliser UM, le nombre complexe, on représente U par U égale à U max exponentielle J phi. Donc, هنايا تلاحظوا دونك نسموه le nombre complexe efficace. donc تلاحظوا هنايا باللي العمدة
ندوها لما تي تساوي صفر. دائما المقدار اللي فيه تي يروح بالصفر، يعني العمدة تاع جميع المقادير الكهربائية ندوها في اللحظة تي تساوي صفر. دونك حنا يهمنا لو ديفازاج ولا لو ديكالاج انتر لي غروندور الكتريك. توجور في اطار لابليكاسيون دي نومبر كومبلكس الكتريسيتي، راح نشوفوا maintenant le nombre complexe représentatif تاع الاشتقاق وتاع التكامل. سيتادير يعني لما نشتق مقدار كهربائي واش على من راح نتحصل، لما نكامل مقدار كهربائي على من نتحصل. الاشتقاق جماعة هنايا الاشتقاق والتكامل مهم جدا. علاش؟ لانه كاين دي كومبوزون الكتريك في لو سيركوي الكتريك. لما التيار الكهربائي يخترق لو كومبوزون الكتريك تاعنا هذاك، سوا ما يصرالو والو في حالة لا ريزيستانس، سوا توقع له لا ديريفاسيون بالنسبة لا بوبين. إلا كان دخل على ان كوندونساتور ولا غذيناه، دونك لو كورون دون ان كوندونساتور يوقع له لانتيغرال، يعني بطريقة بسيطة يوقع له لانتيغرال. دونك سي تري امبورطون نعرفو لانتيغرال تاع غروندور الكتريك اي لا ديريفي تاع الغروندور الكتريك. الوغ supposons عندنا تيار كهربائي en fonction du t égale à I max sinus oméga t plus phi. alors نكتبوه على الشكل complexe efficace كما قلنا t تساوي صفر complexe efficace. donc I égale à I max exponentielle j phi. bon نشتقوا الدالة اللي عندنا تاع التيار الكهربائي الاشتقاق. donc الأوميغا تي الاشتقاق تاع السينوس هو الكوسينوس. دونك الأوميغا تجي هنايا، دونك عندنا هاد النتيجة. واش نديرو من بعد؟ نزيدو بي سور دو. دونك رايحين نزيدو بي سور دو باش نعاود نرجع للسينوس للدالة سينوس. داكور. دونك أوميغا تي بلس في بلس بي سور دو. دونك من حقي إلا كان زدت بي سور دو الكوسينوس تتحول إلى سينوس. دونك بالأخير واش عندي؟ عندي دبليو إي ماكس. دونك هذه دونك تشوفوا ليكسبرسيون هذه نحاول نكتبها بالشكل الأسي. دونك دبليو إي ماكس اكسبونونسيال جي في زائد بي على 2، وتساوي أيضا أوميغا إي ماكس اكسبونونسيال جي في فوا اكسبونونسيال جي بي على 2. دونك فككت هذا الأس هذا فككته. دونك الذي يسمح لي أني نكتب الاكسبونونسيال جي بي على 2 ماذا تساوي؟ تساوي كوسينوس بي على 2 زائد جي سينوس بي على 2. دونك تعطيني النتيجة جي، دونك كوسينوس بي على 2 تساوي صفر زائد جي سينوس بي على 2 تساوي 1. إذا تعطي لي جي هذه تساوي جي، وبالتالي النتيجة تكون جي أوميغا إي ماكس إكسبونونسيال جي في. هذا المقدار هذا إي ماكس إكسبونونسيال جي في ما هو إلا التيار الكهربائي بصيغة الكومبلكس تاعو. دونك هذا المقدار هذا هو هذا. دونك ألور لا ديريفي تاع إي دو تي بارابور أو طون يساوي جي أوميغا فوا إي في التيار نفسه. واش معناها؟ معناها لما نشتق مقدار كهربائي بالنسبة للزمن، المقدار الكهربائي هذاك واش نديرلو؟ نضربوه في جي أوميغا فقط. il sera multiplié par جي أوميغا. جي أوميغا نسموه l'opérateur dérivateur. l'opérateur dérivateur c'est-à-dire lorsqu'on dérive on multiplie par جي أوميغا. دائما bien sûr ما ننساوش لا نوتاسيون كومبلكس تاع التيار. بنفس الطريقة نشوفو الانتيغرال تقريبا ميم ريزونمون. الانتيغرال ماتنون تاع الدالة هذه تاع لو سينيال اي دو تي. الانتيغرال دونك الانتيغرال تاع السينوس هو ناقص الكوسينوس اوميغا طبعا تجي في المقام هنايا. بنفس الطريقة راح نقص بي على 2 باش نتحصل على السينوس. دونك ناقص الكوسينوس تتحول إلى سينوس إذا كان نقصت لها بي على 2. إذا هذا راح نكتبو على الشكل الأسي إي ماكس تقسيم دبليو اكسبونونسيال جي في موان بي سير دو. بعد نفكك الأس هذا بنفس الطريقة كما درت قبيل. نفكك الأس هذا تصبح عندي اكسبونونسيال موان جي بي. دونك هذه اكسبونونسيال موان جي بي تعطي لي ناقص جي، لأنه واش عندي كوسينوس موان بي سير دو تروح بالصفر زائد جي سينوس موان بي سير دو تعطيني ناقص 1. يعني النتيجة هذه تعطي لي ناقص جي، وبالتالي النتيجة تصبح على هذا الشكل. بنفس الطريقة إي ماكس إكسبونونسيال جي في ما هي إلا هذا التيار. إذا نقدر نكتب الانتيغرال. دونك الانتيغرال تاع إي دو تي تساوي جي تساوي 1 على جي أوميغا في التيار إي. دونك هنا لاحظوا بلي جي هبطها لتحت باش نتخلص من الناقصة
دونك هنا عندي 1 على جي اوميغا في التيار بالنوتاسيون كومبلكس. دونك 1 على جي اوميغا هو سي l'opérateur intégrateur, c'est-à-dire lorsqu'on intègre un signal électrique اللي مكتوب بشكل سينوس ولا كوسينوس راح نقسم ولا نضرب المقدار تاع التيار الكهربائي في 1 على جي اوميغا. دونك عندي في الديريفاسيون عندي l'opérateur dérivateur donc c'est j oméga et l'opérateur intégrateur هو 1 على j oméga. كما قلت لكم بطبيعة الحال هذه نلقاوها في لابوبين في لا ديريفاسيون في لابوبين وهنا نلقاوها في الكوندنساتور. بالنسبة لا ريزيستانس ما عنديش ان بروبليم. Bon, nous passons à la notion d'impédance. La notion d'impédance. L'impédance c'est quoi? بالعربية هي الممانعة. هي أي composant électrique. Les composants électriques نعرفهم c'est la résistance, la bobine et le condensateur. هذو واش يديروا يحاولوا انهم يمنعوا مرور التيار الكهربائي، على هذيك نسموهم الممانعة يعني لامبيدونس. دونك ها عندك لامبيدونس الرمز تاعها سي زد attaqué par une tension U. دونك تلاحظوا بلي التيار يكون في هذا الاتجاه، لاحظوا بلي التيار دائما معاكس لا تونسيون U. دونك يمشي في السونس كونترير لانه يحاول انه يمنعوا. دونك لا لوا دوم في الحقيقة كي تعود عندنا اون ريزيستانس كلكم تعرفوها. لا لوا دوم سي كوا بالنسبة للريزيستانس؟ U تساوي R فوا I، R فوا I. كي تعود عندنا اون امبيدونس دونك انا جو شيرش با سافوار زد هذه واش فيها، ممكن تكون فيها دي ريزيستانس دي بوبين دي كاباسيتي مع بعضهم مربوطين على التسلسل على التفرع. U ايكال زد فوا I. U هذه يسموها سي لا لوا دوم جينيراليزي يعني لا تونسيون ايكال زد فوا لو كورون. دونك سي لا تونسيون عندي تساوي I0 اكسبونونسيال اوميغا تي بلس في والتيار الكهربائي يساوي هاد الاكسبرسيون. دونك تلاحظوا باللي هنايا عندي نفس الاوميغا كيما قلت لكم، عندي صدير لا ميم فريكونس لا تونسيون اي لو كورون في لو ميم سيركوي يعود عندهم لا ميم بولساسيون هي اوميغا ولا ميم فريكونس، سوف كو لو ديفازاج ولا لا فاز اي ديفيرونت، كل سينيال عنده لا فاز تاعو. الوغ اون فو كالكولي لامبيدونس ماذا تساوي؟ لامبيدونس زد. دونك زد ما هي إلا la tension sur le courant. Donc c'est هذه l'expression sur cette expression. Donc تلاحظوا كيفاش le nombre complexe هنايا il est utile parce que كتبنا la tension على الشكل complexe et le courant électrique على الشكل complexe. Donc Z égale à U sur I. donc هنايا الوحدة هي تبان déjà une tension sur le courant تعطي الأوم exponentielle J phi moins l'angle تاع le courant électrique. Bon, passons à un exemple. Donc, pour résumer le chapitre, on va passer à un exemple de calcul. Bon, on va faire un exemple, on va parler sur un exemple pour montrer l'utilité des nombres complexes, comment ça peut faciliter le calcul dans un circuit électrique. Donc, on va commencer par un exemple simple, on va passer à autre chose. Donc, soit un circuit constitué par Z1 et Z2, donc, et un générateur, bien sûr, on a l'alternative. Donc, c'est le symbole d'un courant, une tension alternative, avec le module égal à 100 et l'argument égal à 0. Donc, la tension égale à 100 cosinus oméga t زائد 0. donc, عندي التيار الكهربائي il va passer dans les impédances هنا. Donc, on veut calculer هنايا المطلوب هو حساب le courant électrique. On veut calculer le courant électrique. Donc, هنايا مادام عندي des résistances R et R هنايا R égale à 20 ohms et 50 ohms. Donc, on va calculer Z équivalente égale à Z1 plus Z2. يعني نقدر نجمع لي ريزيستانس هنا ما عنديش مشكل، أعداد حقيقية ليست أعداد مركبة. دونك عندي 70 اوم. دونك لو سيركوي تاعنا راح يكون بهذا الشكل يعني Z équivalente. دونك لا تونسيون elle attaque يعني l'impédance Z هذه équivalente وعندنا un courant qui passe dans le circuit. Donc حسب قانون Ohm U égale à Z équivalente fois le courant. Donc le courant égal à U sur Z équivalente. Donc هنا تلاحظوا بلي ما عنديش لي نومبر كومبلكس باسكو هنا نحكي على الامور نحكي على دي فالور ريال يعني مازال رانا في الاعداد الحقيقيه. donc U égale à 100 donc égale à 100 divisé par 70. donc le calcul est simple. donc هذا تقريبا كما
la tension continue et la tension alternative في la présence تاع des résistances ما عنديش un problème. Le problème وين يكون لما يكون عندي des impedances وين كان فيها العدد التخيلي. donc هنا لاحظوا عندي Z1 égale à 6 moins J8 Z2 égale à 2 plus J14. donc هنا عندي أعداد مركبة ما عنديش أعداد حقيقية. donc هذه سي Z1 et Z2. donc بلا même façon نفس الطريقة راح نحسب Z équivalente باش نقدر نكالكولي لو كورون إلكتريك. دونك زد إيكيفالونت نجمع العدد الحقيقي مع الحقيقي والتخيلي مع التخيلي، ومن بعد زد إيكيفالونت نكتبوها على الشكل الإكسبونونسيال باش يسهل لي الكالكول. دونك ما نخلوهاش على الصيغة الجبرية كما قلنا في بداية الكور، نكتبوها على الشكل الإكسبونونسيال. دونك الموديل تاعها سي راسين دو 100 والارغيومون سي 36,86. نطبقوا قانون أوم جينيراليزي. La tension aux bornes de cette impédance égale à Z équivalente fois I. Donc le courant égale à U sur Z équivalente. Donc هنا عندي ال U كما قلنا نكتبوه بالشكل الأسي، يعني 100 exponentielle J0. علاش؟ لأنه عندي هنايا سي 0 l'argument égale à 0. donc هنا سي J سي با I، كاين بتيت ايرور sur Z équivalente اللي كتبناه على الشكل الأسي. donc أنا نقدر ندير القسمة كما قلنا، القسمة تاع عددين مركبين. إذا التيار الكهربائي ماذا يساوي؟ يساوي جذر 100 في اكسبونونسيال جي موان 36,86. يعني عنده تيار كهربائي، عنده الطاولة تاعو سي جذر 100 والارغيومون تاعو ناقص 36,86. داكور. دونك لو كان نقدر نكتب الاي هذا سي لو نومبر كومبلكس، يعني نكتبو بلا فالور ريال. راح نكتب تيار كهربائي بالنسبة بدلالة الزمن يساوي جذر 100 في كوسينوس أوميغا تي ناقص 36,86 بالراديو، يعني لازم نحولها إلى الراديو. بون السؤال المطروح الآن اللي ممكن الطلبة يطرحوه، Z1 و Z2 في المثال السابق شفنا بلي Z1 و Z2 عبارة عن ريزيستانس صرفة، يعني ريزيستانس بيور. لكن هنا ظهر لنا العدد التخيلي والعدد الناقص أيضا، إشارة الناقص. ممكن السؤال يطرح جي هذه ما هو الأصل تاعها؟ يعني ما هو الأصل تاعها؟ احنا كنا نتحدثوا على ريزيستانس بالأوم، هذا الجي ما أصلها؟ الجي في الحقيقة جي منين تجي؟ on va expliquer ça. Donc la résistance, la tension aux bornes de la résistance هي وشني؟ c'est R fois I. donc Z l'impédance تاع une résistance c'est égal à R مباشرة. ولكن في حالة البوبين la tension aux bornes de la bobine تساوي la bobine في DI sur DT، يعني لا تساوي L fois I، تساوي مشتق التيار بالنسبة للزمن. يعني وحتى الامبيدانس ZL لا تساوي L، تساوي J أوميغا L، J أوميغا L. داكور. صديق كما شفنا حنا سميناه l'opérateur intégrateur، يعني dérivateur plutôt، l'opérateur dérivateur qui dérive je multiplie par J أوميغا. donc هنا Z تاع لا بوبين إيكال J fois أوميغا L. donc تلاحظوا بلي جي هنايا ظهرت، يعني جي تاع لو نومبر كومبلكس اللي موجودة هنا. donc هنا الأصل تاعها سي لا بوبين أوميغا L. بيان سور كي نعوضو قيمة الأوميغا مع قيمة ال L نتحصلو على العدد هذا. donc هنا le condensateur c'est la tension au bord du condensateur égale à 1 sur C l'intégrale de I de T dt. c'est-à-dire le cours ما عنديش 1 sur C fois I مباشرة، donc عندي l'intégrale. donc حنا واش راح ندير l'opérateur intégrateur، c'est-à-dire je multiplie par 1 sur J أوميغا، 1 sur J أوميغا، c'est-à-dire ZC لا تساوي 1 على C ولكن تساوي 1 على جي سي أوميغا وتساوي ناقص جي على سي أوميغا. هنا المساواة غير صحيحة، يعني من المفروض نعاود نكتبو هنا لتحت زد سي تساوي هذه القيمة، لأنه هذه المساواة غير صحيحة. دونك هنا ديكو on va comprendre que l'impédance Z1 ما هي إلا ريزيستانس زائد كاباسيتي، لأنه ظهر ناقص هنايا، ناقص والعدد التخيلي جي. دونك l'impédance هذه c'est une charge ou c'est une impédance capacitive de type capacitif. هذه c'est une impédance de type inductif، يعني يظهر لي جي أوميغا بإشارة الزائد. دونك هنا عندي ريزيستانس زائد بوبينة، هنا عندي une résistance زائد un condensateur. Voilà, c'est un exemple يعني qui résume l'intérêt تاع
le nombre complexe, comment un nombre complexe peut représenter une grandeur sinusoïdale, grandeur électrique, ou comment le nombre complexe peut nous faciliter le calcul في le circuit électrique, خاصة في l'alternative مع وجود la fréquence. Et voilà, ainsi on termine notre présentation. Merci de votre attention et bon courage pour la suite.